ورحمة الله تعالى وبركاته في عالم هداية. اليوم نقدم لكم خبز التورتيلا أو خبز التاكوز بطريقة سهلة وجد بسيطة، بمكونات يعني متوفرة عند كل وحدة، وسهل جدا وبطريقة يعني مختلفة. نبداو على بركة الله. عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق، العبار بكاسة العنبة، عندي 4 الكيسان، وكيف ما قلت لكم الكمية كتبقى على حساب اعداد افراد الاسره ديالكم. عندي هنايا واحد الخماره من وزن 7 غرام، عندي هنايا نص كاس ديال الزيت، عندي هنايا 2 معالق ديال حليب بودره اللي متوفرش عندها تعجن بالحليب، عندي هنايا معلقه صغيره ديال السنيده والقليل من الملح يعني نص معلقه فقط. عندي هنا الماء دافي باش غادي نجمعوا العجين، حيت دابا الجو بارد ضروري خصني الماء دافي. كيف ما قلت لكم نديروا الدقيق، اللي بغات تعجن بيديها تعجن، اللي عندها الروبو او العجانه من احسن. نديروا سنيده والملحه، نديروا الحليب بودره، نديروا الخماره، ونديروا نص كاس ديال الزيت النباتيه. انا غادي نعجن بالماء دافي وغادي نديرها في العجانه تعجن مزيان، يعني خصها تدليك مزيان وتبقى مرخوفه، يعني باش ملي نحلوها بالمدلك ما تصعبش علينا في الحلان ديالها، يعني تجي مرخوفه. انا غادي نديرها دابا تعجن ونشوفوا كيف غادي تولي العجينه ديالي، كيف يعني كيفاش غادي نخليوها. من بعد ما تعجنات لي العجينه ديالي كتجي بهذا الشكل هذا، يعني كتجي رطبه بزاف بزاف. انا حيدتها دابا من العجانه ورشيت سطح العمل بالدقيق، وغادي نشكلها هكا على شكل طولي باش يسهل عليا التقطيع ديالها. باش نقطعوهم يعني بشكل متساوي، يعني قد قد. انا نقطعهم دابا، وخصكم تقطعوهم كبار شويه يعني باش يجيكم الطاكوس ديالكم كبير ماشي صغيور. غادي نشكلهم هكا ودي نديرهم في واحد البلاطو اللي مرشوش بالدقيق، ونغطيوهم بلاستيكه، ضروري البنات بلاستيكه، ونخليوهم يرتاحوا واحد المده معقوله، يعني اقل مده هي نص ساعه، غير باش يعني يطلقوا مزيان ويسهلوا علينا في الطلاق ديالهم. جبت هنا بلاطو مرشوش بالدقيق اللي غادي نحط فيه هاد الكرات ديالي. انا غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نسالي البلاطو، وكيف ما قلت لكم غادي نغطيه يعني ببلاستيك غذائي، ونغطيه بشي منديل غير يرتاح لينا حتى يعني نص ساعه كيف ما قلت لكم، ونتلاقاو ان شاء الله باش نخدموه. لما ارتاحت لي العجينه ديالي انا خليتها غير نص ساعه، كنت غطيتها بهذا بابي بالسلوفان، بابي سوتيريزي، وغطيتها بواحد المنديل ترتاحت ليا نص ساعه. انا غادي نخدمها دابا. اني رشيت سطح العمل بالفوز اولا الدقيق، ناخذ الكره ديالنا. هنايا المقله كتسخن، يعني مقله ماشي ثقيله، مقله تكون طيفال على هذا الشكل هذا، يعني خفيفه وتكون الدور ديالها كبير اللي غادي تهز لينا الكره ديالنا. ما ديروش المقله الثقيله،
يعني انا حطيتها تسخن وغادي نحل الكره ديالي، نفتحها بالمدلك، يعني رقيقه بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما طلقت الكره ديالي كتجي على هذا الشكل هذا، يعني قد ما طلقتوها رقيقه بزاف ويعني كبيره، قد ما جاكم الطاكوس يعني مزيان. المقله كتسخن ليا في نفس الوقت، نتوما كيف ما كتشوفوا كتجي رقيقه بزاف. انا دابا غادي نديرها في المقله ديالي، يعني ماشي طيب غير بحال غير نصهدوها تبقى يعني اللون ديالها يبقى ابيض باش ما تيبسش لينا، ومنين بغيو نطويو الطاكوس ديالنا ما تكرتش. كيف ما كتشوفوا البنات غير تسهد لينا. انا مازال ما ساعدتنيش المقله ديالي، ما كبيراش بزاف، يعني كل ما كانت المقله كبيره كل ما يعني جا الخبز الطورتيلا ديالنا زوين. انا كنستمر بنفس الطريقه، يعني غير تسهد ليا. دابا غادي نحيدها وندوزو نشوفوا كره اخرى. غادي نطلقوا كره واحده اخرى، يعني منين كنحط وحده طيب في نفس الوقت كنطلق وحده اخرى باش يسهل عليا دغيا نحيد هذه نحط الاخرى. نطلقوها كما قلت لكم رقيقه باش طيب وما تخليوهاش طيب بزاف، يعني يبقى اللون ديالها ابيض باش يسهل علينا كيفاش نخدموا الطاكوس ديالنا. غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي ونشوفوا النتيجه ديال خبز الطاكوس ديالنا. التورتيلا او خبز الطاكوس ديالي وجد بسهوله وبطريقه سهله جد سهله جدا، زوين بزاف كيجي. لاحظوا معايا ما خصكمش طيبوه بزاف، خصو يبقى بحال هكايا باش يسهل عليكم تطويوه. كما كتشوفوا انا طويته بكل سهوله، ما تكسر معايا ما والو. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونتمنى تجربوه ويصدق ليكم. وما تنسونيش باللايك وبالتعاليق ديالكم، واللي كيشاهد قناتي لاول مره ما ينساش يتابونا فيها عبر الضغط على زر الاشتراك. الى فيديو اخر ووصفه اخرى، مع السلامه.